وقبل ما ابدا الفيديو انا حابب اقول لك كل سنه وانت طيب يا صديقي. النهارده راجع لك طبعا بتحديث نسخه يوم اوي. طبعا النسخه دي انا نزلتها قبل كده سواء على القناه دي او القناه التانية. طبعا معاك تحديث اقسم بالله نسخه لاول مره في المجال تنزل لك النهارده. طبعا دي النسخه بتاعتنا هي بشكل جمدان لاول مره في المجال، طبعا باللون الازرق ما انت شايف هنا اهوت. نسخه اقسم بالله طرش. عندك هنا طبعا اللي هي الحالات، وعندك هنا طبعا جروبات، وعندك هنا طبعا اللي هي الكل. عندك طبعا مثلا دخلت على الشات كده ودخلت مثلا على اللي هي الشات بتاعك. طبعا دوت عندك شكل الشات حاجة جمدان. عندك طبعا ام الايفون. طبعا عندك هنا اللي هي حول الرسالة، وعندك هنا برضه حول هنا من نسخ وديليت. وعندك هنا طبعا الموردي اللي هي يعني بص نسخة جمدان بشكل ايفون اقسم بالله لأول مرة. عندك هنا طبعا الخصوصية، وحمل فيديو بدون علامة مائية وارفع ستوري وملكش دعوة بالزرار ده عشان مخلي النسخة ايه تعمل كراش. وعندك هنا طبعا شغل فيديو في الشات. عندك مثلا اول فيديو كده، عندك اقسم بالله حاجة طرش. طبعا عندك هنا طبعا تاني فيديو وتالت فيديو. مش عاجبك فيديوهات يا صديقي هتجرح تضغط على العلامة اللي هي علامة الفيديو ديت وتحمل انت فيديو من عندك او تحمل بقى صور. عندك يعني بص حاجة اقسم بالله طرش يعني. عندك طبعا انت هنكملك بقية الاضافات. عندك هنا طبعا ارم فيروس، عندك هنا طبعا فيروس الايفون والاندرويد والفيروس اللي تم مع بعض. عندك هنا طبعا الزبلة والرسالة اخفاء لمعلومات الشخص، اعمل لينك شات. وعندك هنا طبعا تذكر في الشات. طبعا ديت اي كلمة بتضغط هنا وبتكتب العدد بتترسل زي ما انت شايف هنا 5 مرات اهي. عندك بقى التلات نقط دولت اللي هي جروب جديد. وعندك هنا طبعا اللي هي متمرد مودز دي. عندك هنا طبعا اضافات واضافات الواجهة كده. طبعا عندك هنا تغيير نمط الشاشة. طبعا تعالى نختار النمط التالت، تطلع تعمل اللي هي ريستور النسخة. نسخة اقسم بالله حاجة طرش. طبعا عندك هنا كل حاجة اتغيرت اهي. عندك هنا طبعا اللي هي ارفع ستوري. طبعا مثلا تعالى ناخد كده اللي هي الاضافات، نكمل بيت الاضافات. عندك هنا طبعا تغيير الخلفية. طبعا مثلا خدنا التانية كده. طبعا تطلع بتعمل اي حاجة في الواجهة ديت بتيجي عاملة اللي هي ريستارت للنسخة. عندك هنا مثلا طبعا اللي هي تغيير انماط البطاقة، شكل البطاقة. يعني حاجة اقسم بالله جمدان اخويا اقسم بالله طرش. عندك طبعا بقى اللون باللون الازرق اهي. اهي طبعا عندك هنا بقى الشفافية بتاعت النسخة. طبعا لو ضغطت على التلات نقط دول وضغطت على كده وضغطت على اللي هي اضافة المشاغب دي، عندك طبعا اهي الخصوصية والنسخ الاحتياطي وتنظيف واعدادات الميديا وقسم الجمدان وقسم الممنوعات والاضافات وحول المطور. عندك هنا طبعا بعد ما تضغط على الخصوصية عندك هنا طبعا اخفاء اخر ظهور، ايقاف اعادة التوجيه. عندك هنا طبعا الخصوصية، وعندك هنا اخفاء مشاهدة الستوري، منع حذف الرسائل. وعندك هنا طبعا منع حذف الحالات، المشاهدة مرة واحدة، عرض الصح الازرق. عندك هنا طبعا خصوصية جهة الاتصال وخصوصية الجروبات والرسائل الجماعية. عندك مثلا هنا تطلع النسخ الاحتياطي. عندك هنا نسخ البيانات، وعندك هنا استعادة البيانات، وعندك هنا نسخ وسائط الواتساب، وعندك هنا استعادة الوسائط. عندك مثلا كده لو دخلت على اللي هي اعدادات الميديا، عندك هنا طبعا ارسال صورة بوضوح عالي، ارسال فيديوهات باكبر من 16 ميجا بايت، ارسال طبعا اللي هي صوت باكبر من 16 ميجا بايت. وعندك هنا زود حالة الاستوري لاكتر من 7 دقايق. عندك هنا طبعا قسم الجمدان. عندك هنا صور صورتك بجانب الرسالة، وعندك هنا تبقية صورة من الفقاعة. وعندك هنا طبعا تفكيك الريكورد وإعادة التوجيه لأكتر من 5 رسايل. وعندك هنا إظهار التحقق عند القراءة. وعندك هنا تعطيل حالة جهة الاتصال، تأكيد الرسالة الملصق، منع تأكيد الرسائل، مؤشر الجروب مع عكس رسائل لحظر الأرقام، إخفاء التاريخ والاسم، تعطيل رد المزدوج. عندك هنا طبعا تغيير إعجاب الرمز. مثلا عندك انت مثلا تحط الإيمو دهوت، انت لما بتضغط ضغطتين على الرسالة تيجي رايح يحط الإيمو دي. عندك طبعا هنا قسم الممنوعات. عندك هنا طبعا شكل الايموجي. عندك هنا طبعا بتدخل على الايموجي ده وتحمل اللي هو التاني اللي هو اي او اس ايموجي. طبعا دوت اللي هو ايمو الايفون. عندك هنا طبعا الانماط. وعندك هنا طبعا فصل الشتات عن الجروبات. وعندك هنا اخفاء الارقام الغير محفوظة، حافظ على الصوت الخاص بك، اخفاء ايقونة الكاميرا، اخفاء ايقونة البحث، اظهار ايقونة وضع الطيران، اظهار ايقونة وضع الشبح، تعطيل الدردشات المخفية، اخفاء الدردشات المرشفة، تثبيت اكتر من 3 شتات، تعطيل جهة الاتصال، مؤشر جهة الاتصال، اخفاء فلتر الشاشة، تغيير لون النسخة. وعندك هنا خلي الرسالة بشكل الاي او اس اللي هي طبعا تخلي الرسالة بشكل الايفون. وعندك هنا طبعا اخفاء ميتايل. وعندك هنا طبعا تعطيل القنوات.
وعندك كده خلي الستوري زي الفيس وصورة الملف في الصفحة الرئيسية. وعندك خد أول رقمين من الباسورد اللي هما هيكونوا 20. أول رقمين من الباسورد هيكونوا 20. طبعا ندخل على قسم الإضافات كده. عندك كده طبعا إخفاء الأي بي، مكافحة البريد العشوائي، تعطيل المكالمات، دخول الخصوصية، إعادة توجيه لأكتر من 10 أشخاص و30 و50 و100 شخص. عندك هنا طبعا اسم جهة الاتصال مفقودة، تحسين القفل. عندك هنا طبعا إلغاء 75% من الأقفال. وعندك هنا إلغاء الأخطار. وعندك هنا تحسين موقع الويب. وعندك هنا منع تهنيج النسخة والحماية من الفيروس. وعندك هنا تقليل النصوص وخلي الكل في الانتظار. وعندك هنا ترجم الكل لفيرجن 2. وعندك هنا طبعا الحماية من الكراش. عندك مثلا هنا دخلت على حول المطور. عندك هنا قناة على اليوتيوب، متنساش انك تشترك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. عندك هنا طبعا قناة التليجرام. طبعا دي قناة جديدة، ياريت انك تنضم فيها عشان القناة التانية طارت. القناة اللي هي وصلت 4K و700 طارت. فالقناة دي الجديدة بتاعتنا ياريت بقى انك تنضم فيها عشان ايه يوصلك اي تحديث. وعندك هنا طبعا قناتنا على الواتساب وقناتنا على اليوتيوب. تعالى كده نرجع خطوة لورا عشان اوريك بس. عندك هنا طبعا وضع الطيران ظهر اهو. وعندك برضو وضع الشبح. وضع الشبح معانا وأيقونة البحث. عندك يعني النص آخر جمدان. وخد آخر رقم من الباسورد اللي هما يكونوا 30. آخر رقم من الباسورد يكونوا 30. الفيديو الجاي يا عمر، سلام.